بس كلش حلو الاجواء هنا. والله الحمد لله. الله. ان شاء الله اول شيء الاجواء طيبة وبجهودكم انتم. تسلم. واحنا كبتشول يعني شلون مقطوعين، يعني من نشوف هيك ناس طيبين مثلكم. تسلم. وبشوشين وحلوين نعتز بهم هذه، فاحنا يعني نعتز بهيك مثل ما يقول وجه طيب. شكرا لك. وزورنا بتشول واحنا سارحين بالاغنام. شكراً. نضحك بس عن عجا والشبش وما عندنا غير هاي الموضوع به هذه، يعني نحبها من وجه سؤال من خلال برنامجكم. تفضل تفضل. انت ما شاء الله عليك، يعني هل انت متزوجة لو بعد؟ ما في سؤال عنا وجيه ان شاء الله يعني. لا، ما متزوجة. ما متزوجة، يعني احنا نقول بل محرج. إيه، لا، ان شاء الله مو محرج، هذا هاي موجودة في سنة الله في خلقه يعني بهذا. بعدين مجبل علينا موسم شتاء، احنا كهرباء قليل ضعيف يجي، هاي منتهين منه. إيه. يعني ما واحد يدفي جسمه ويدفي شيء بيه. قوية. لازم اخوي مو يعني. ليش حكي؟ ماكو بطاطين، ماكو. والله هي بطانيه. ترى. ما اكو، بس بطانيه بس ثقله، مو تصير ثقله على القلب هذه بهذه، بس اذا تكون يعني تعرفين الجسم ملامس جسم نفس طيب، وانت على انت اللغة بالش ما شاء الله، ويعني بركة ما شاء الله، كلها هذه كلها تصير ما شاء الله، مو رحم الله والديك. هاي العراق راح، انتم فضحتوني بالعراق. لا لا والله احنا نعتز بيك، وانت زودتينا مثل ما يقول معنوية وزودتينا شرف. العراق ناس طيبين بالمناسبة، أنا مصرية ومقيمة هنا. أنت أطيب. على راسي وناس طيبين. احنا مسلمين ان شاء الله بالجنسيه. فعلاً، دليل. بغض النظر عن البلاد، هذا مصري، سوداني، عراقي، ماكو فرق. ماكو فرق ان شاء الله بهذه، بس احنا اهم شيء الله سبحانه وتعالى قال الماء والخضراء والوجه الحسن. فعلا. هذني مطلوبات يعني بهذه، فاحنا بنشوف وجه حسن شلون نحتز قلبنا، نقول احنا كلها اربع القلم هذه ما نشوف شكرا. خير. انت عيونك حلوين، تشوف الناس حلوين. بارك الله فيك، وهذه من شعورك انت، بارك الله فيك.